السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طلاب الصف الثاني الإعدادي عاملين إيه؟ يا رب تكونوا بخير. إن شاء الله النهارده هنحل اختبارات شهر أكتوبر من كتاب المعاصر. هنبتدي باختبار رقم 1. أول سؤال بيقول: أي من الأعداد التالية عدد غير نسبي يقع ما بين الاثنين والثلاثة؟ طيب لو احنا جينا بصينا على أول واحدة، ده طبعا عدد نسبي، احنا عايزين عدد غير نسبي. ب جذر 10، طب هو جذر 10 ده عدد غير نسبي صح؟ بس اكتر من 3، احنا عايزين ما بين الاثنين والثلاثه. رقم ج لو عملناها على الاله الحاسبه هتطلع عدد نسبي، فالاجابه هتكون د، لان الجذر التكعيبي للتسعه عدد غير نسبي وفعلا بيقع ما بين الاثنين والثلاثه. رقم 2 بيقول: اذا كانت A لا تنتمي للفتره من -1 ل 3، يعني A مش بتنتمي من الارقام المحصوره ما بين -1 وال3 بس، -1 مش معانا، يبقى بالتالي هنعمل ايه؟ هتكون ايه؟ فإن ايه يمكن ان تساوي اي مال، اللي هتطلع بكام؟ ب1. طيب رقم 3 بيقول: المعكوس الضربي للعدد جذر 3 ناقص 2. هي جذر 3 ناقص 2 دي مقامها بكام؟ ب1. برافو. هقسم على 1، يبقى ده لما يطلب مني المعكوس الضربي هعمل ايه؟ اشقلب، يبقى 1 على جذر 3 ناقص 2. هضرب في المرافق فوق وتحت، يبقى جذر 3 زائد 2 على جذر 3 زائد 2 هتطلع بتساوي جذر 3 زائد ال2 على جذر 3 في جذر 3 -2 في موجب 2 -4، يبقى ده هيطلع بيساوي جذر 3 زائد ال2 على -1، اللي هي هتطلع جذر 3 ناقص 2. فالاجابه هتكون مين؟ الاجابه هتكون ج. نكمل. السؤال رقم 4 بيقول: إذا كانت x زائد جذر 28 بتساوي جذر 7، يبقى هتتكلم عن رقم 4، يبقى x زائد جذر 28 هتساوي جذر 7، يبقى إذا x زائد جذر 28 لو جينا عملناها على الآلة الحاسبة هتطلع ب2 جذر 7 هتساوي جذر 7. طبعا هنطلع الاثنين جذر 7 بعكس الاشاره عشان اجيب قيمه الاكس، يبقى اكس هتساوي جذر 7 ناقص 2 جذر 7 هتطلع بكام؟ هتطلع بسالب جذر 7. فبالتالي الاجابه بتاعت الاكس هتكون ايه؟ سالب جذر 7. دي رقم 4. بالنسبه لرقم 5 لو جينا نتكلم عن رقم 5، رقم 5 بيقول لك جذر 6 اس اكس جذر 6 بتساوي 1. رقم 5 بيقول جذر 6 أس إكس في جذر 6 بتساوي كام؟ 1. طبعا الجذر 6 دي الأس بتاعها بإكس، والجذر 6 دي الأس بتاعها ب1. في الضرب بعمل في أسس بجمع، يبقى دي هتكون جذر 6 أس إكس زائد 1 هتساوي 1. طبعا امتى جذر 6 أس إكس زائد 1 تطلع ب1؟ لو الأس بتاعها بصفر، يعني كده الأس بتاعي اللي هو إكس زائد 1 ده هيطلع بصفر. هطلع 1 بعكس الإشارة، يبقى الإكس هتساوي كام؟ الإكس هتساوي -1. فقيمة الإكس هتكون -1. رقم 6 بيقول: إذا كان إكس زائد 3 في إكس زائد بي بتساوي إكس أس 2 زائد إيه إكس زائد 15. إحنا ممكن نحللها هنا دلوقتي. لو جيت حللت المقدار ده، لو جينا حللناه دلوقتي هيطلع معايا هنا إكس وهنا إكس وهنا 3 وهنا 5 وإيه إكس أنا مش عارفها، بس هو مديني واحدة منهم هنا إيه؟ ب3. يبقى البي كده بكام؟ البي هتطلع بكام؟ البي ب5. طب والايه هتطلع بكام؟ 3 زائد 5 8. يبقى كده الايه هتطلع ب 8 والبي هتطلع بكام؟ لسه قايلين ب5. فما قيمه ايه بي؟ عايز اضرب 8 في 5 هتديني كام؟ 40. السؤال الاولاني بيقول لي حلل كل مما ياتي تحليلا تاما. لو جينا نتكلم عن رقم 1، اكس أس 2 ناقص 7 اكس زائد ال 12. لو جينا نحللها دي اكس أس 2 لما اجي احللها اكس واكس.
طب وال 12 لما اجي احللها كام في كام؟ طب 2 في 6 ده مش هتنفع، مش هتديني المجموع. يبقى احللها كام في كام؟ احللها 3 في 4. طبعا حاصل الضرب موجب يبقى الاثنين ياخدوا شرط المجموع، شرط المجموع سالب يبقى ده سالب وده سالب. دي بالنسبه لرقم 1. رقم 2 بيقول ايه؟ رقم 2 بيقول ان سالب 7 ك ناقص 49 ام، عايز يحللها سالب 7 ك ناقص 49 ام. هاخد مين عامل مشترك؟ هاخد مين عامل مشترك؟ السالب 7 برافو، يبقى سالب 7 وافتح جنبيها قوس. اتبقى كام من هنا؟ اتبقى الكي. اتبقى كام هنا؟ اتبقى موجب 7 ام. وكده حللناها. رقم 3 بيقول اذا كانت اكس بتساوي 1 على جذر 3 زائد 2، دي لازمه ابسطها عشان انا ما ينفعش يكون في المقام بتاعي عدد غير نسبي وده عدد غير نسبي. والواي هنا بتساوي جذر 3 زائد الاثنين. بيقول لي اوجد في ابسط صوره قيمه اكس زائد الواي لكل اس 2. لو جينا نتكلم عليها خلاص انتوا فهمتوا ليه؟ تتمسح. اكس بتساوي 1 على جذر 3 زائد الاثنين. هضرب في المرافق يبقى جذر 3 ناقص الاثنين على جذر 3 ناقص الاثنين هتطلع بتساوي جذر 3 ناقص الاثنين على جذر 3 جذر 3 يبقى 3. موجب 2 في سالب 2 2 سالب 4 هتطلع بتساوي جذر 3 ناقص الاثنين على سالب 1 اللي هي هتطلع ب 2 ناقص جذر 3. دي اكس. طب والواي؟ لا الواي انا مش عارف فيها حاجه والله يا مستر، هو مداني متبسطه اكتب الواي بتساوي جذر 3 زائد 2. بيقول لي اوجد في ابسط صوره قيمه اكس زائد واي لكل اس 2. هو دلوقتي عايز ايه؟ عايز اكس زائد واي لكل اس 2. طب هي الاكس بكام؟ الاكس والله يا مستر ب 2 ناقص جذر 3 زائد الواي بكام؟ لسه جايبينها بجذر 3 زائد الاثنين الكل اس 2 لان هو عايز اكس زائد واي لكل اس 2. تمام. سالب جذر 3 راحت مع موجب جذر 3 اتبقى 2 زائد 2 تدينا 4 اس 2. 4 اس 2 بكام؟ ب 16. تاني اختبار بيقول اي مما يلي يمثل تحليل كثيره الحدود اكس اس 2 زائد اكس ناقص 20. طبعا دي لما اجي احللها اكس اس 2 هحللها اكس واكس وال20 دي كام؟ 4 و5. حاصل الضرب السالب الكبير ياخد بشرط المجموع يبقى ده وده هياخد ناقص. فالاجابه هتكون فين؟ انهي واحده اللي هي اكس زائد 5 واكس ناقص 4 فين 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 فين؟ اهي 6 ايه ناقص 8 بي. طبعا مين العامل المشترك ما بين ال6 وال8؟ هي الاثنين يبقى اقول 2 وافتح جنبيها قوس. هقسم 6 ايه على 2 يديني 3 ايه. اقسم سالب 8 بي على 2 يديني سالب 4 بي. فالاجابه هتكون ج. رقم 3 بيقول 7 على جذر 7 اس 0 ناقص 7 على جذر 7. دي طبعا كلها عليها اس 0 يعني بواحد، يعني ممكن اقول 1 ناقص 7 على جذر 7 اس 0 ده بواحد، ف7 على 1 هيديني 7، يبقى 1 ناقص 7 هيطلع بسالب 6 اللي هي الاجابه هتكون د. رقم 4 بتقول جذر ال 18 زائد جذر ال 32. مش عايز سوري في اللفظ يعني حد عبيط يروح جامع لي 18 وال 32 يقول لي جذر 50. غلط. جذر ال 18 بكام؟ ب 3 جذر 2. طب وجذر ال 32 ب 4 جذر ال 2. فلما اجي اجمعهم 3 جذر 2 زائد 4 جذر 2 اجمع ال 3 مع ال 4 يديني 7 يبقى 7 جذر 2 الاجابه هتكون ب. رقم 5 بيقول اذا كان a زائد جذر 5 بتساوي 0 فما قيمه الايه؟ هطلع ده بعكس الاشاره يبقى ايه هتطلع بكام؟ بسالب 5. لو جينا اتكلمنا عن ايه بيقول لي 2 اتحاد الفتره 2 و5. اعمل خط الاعداد ادي دي الاثنين معانا هنا مغلقه وعند الفتره هنا من 2 لحد 5 مفتوحه. فلما اجي اعمل لهم اتحاد دي هتتقفل،
فهتكون الفترة بتاعتي من 2 مغلقة لحد ال5 مفتوحة، اللي هي الإجابة بتاعتها هتكون مين؟ د. السؤال رقم 2 بيقول إذا كانت A بتساوي الفترة المغلقة من -1 ل 3، أعملها فوق من -1 لحد ال3، -1 أهي مغلقة، لحد ال3 مغلقة، أوصل، والبي من سالب ما لا نهاية لحد ال3، لحد ال3 وال3 هنا إيه؟ مفتوحة، لأنه جاي من عند سالب ما لا نهاية، يبقى لحد ال3. ماشي يا باشا، شكرا. إيه التقاطع بيه؟ التقاطع في الفترة. طيب البي عايز المكملة بتاعتها، المكملة بتاعت البي. طيب هي البي اللي فين؟ من سالب ما لا نهاية ل3. طب المكملة بتاعتنا يبقى هكمل من ال3 لحد ما لا نهاية، وال3 هنا هتتقفل لأن ال3 هنا ما كانتش معايا، فلما تيجي في المكملة من 3 لحد ما لا نهاية مفتوحة. أظن سهل ما فيهاش أي حاجة. السؤال هنا بيقول حل كل مما يأتي تحليلا تاما. اكس اس 2 واي اس 3 زائد اكس اس 2 واي اس 2 زائد اكس اس 3 واي اس 2، يبقى مين العامل المشترك؟ هي اكس اس 2 واي اس 2. يبقى رقم 1 هقول اكس اس 2 واي اس 2 ده عامل مشترك، لو فاتح قوس هقسم ده على العامل المشترك اكس اس 2 على اكس اس 2 بواحد، واي اس 3 على واي اس 2 يديني واي، زائد اكس اس 2 على اكس اس 2 بواحد، واي اس 2 على واي اس 2 واحد، يبقى اتبقى واحد. اكس اس 3 على اكس اس 2 هيديني اكس، واي اس 2 على واي اس 2 يديني واحد، يبقى ده التحليل التام بتاعها. تمام؟ طيب رقم 2 بيقول 3a اس 2 ناقص 6a ناقص 9. يا مستر في معامل الاي اس 2 هنا ب3، ده عمل لي مشكله ولا اي مشكله؟ امال اعمل ايه؟ اخد ال3 عامل مشترك، يعني دي هتساوي 3 وافتح قوس 3 اي اس 2 على 3 هيديني اي اس 2، سالب 6 a على 3 هيديني سالب 2 a، سالب 9 على 3 يديني سالب 3، يبقى الكلام ده هيطلع بيساوي 3. احلل ده يبقى هعمل قوسين اي اس 2 هنزل هنا ايه وهنا ايه، ال3 هنزل هنا 3 وادي 1، ده سالب وده موجب. الاختبار الثالث بيقول اذا كانت اكس تنتمي للانتجر نمبر، يعني الاعداد الصحيحه، تمام، وجذر ال 29 محصور ما بين اكس واكس زائد 1، فما قيمه الاكس؟ هو عايز الاكس عدد صحيح، ماشي، هي جذر ال 29 دي قبليها مين؟ قبليها مين عدد صحيح؟ مين؟ جذر ال 25. طب واللي بعديها اللي هي اكس زائد 1 هتكون جذر ال 36، يعني الاكس هنا جذر 25 ب5 وده هيكون بكام؟ ب6، فهو قيمه الاكس ب5. رقم 2 بتقول الجذر التكعيبي لل5 زائد 3a بتساوي 4 جذر تكعيبي لل5، فإن تعالى نحلها. يبقى رقم 2 بيقول الجذر التكعيبي لل5 زائد 3a بتساوي 4 الجذر التكعيبي لل5. هعمل ايه؟ اطلع الجذر التكعيبي لل5 بعكس الاشاره، يبقى 3a هتساوي 4 الجذر التكعيبي لل5 ناقص الجذر التكعيبي لل5. يبقى كده 3a هتساوي 4 جذر التكعيبي لل5 ناقص الجذر التكعيبي لل5 هيديني 3 الجذر التكعيبي لل5. هقسم هنا على 3، هقسم هنا على 3، يبقى كده الايه هتساوي الجذر التكعيبي لل5. نشوف المسألة. فإن الايه هتساوي الجذر التكعيبي لل5. بيقول أي الفترات الآتية ينتمي إليها العدد سالب جذر 7. لو جينا اتكلمنا عن سالب جذر 7 جينا عملناه على الآلة هيطلع بسالب 2.6. طب سالب 2.6 دي بتقع ما بين مين ومين؟ ما بين ده وده؟ لا، ما بين ده وده لا، تقع ما بين سالب 3 وسالب 2. السؤال رقم 4 ده ممتاز.
بيقول اذا كان 2 اس اكس بتساوي 3 فما قيمه 2 اس اكس زائد 1؟ حاضر، يبقى احنا رقم 4 اهي 2 اس اكس زائد 1 معناها 2 اس اكس في 2 اس 1 اللي هي هتساوي 2 اس اكس. 2 اس اكس هو بيداني بكام؟ ب 3 في 2 اس 1 بيداني ب 2 او احنا عارفين 2 اس 1 ب 2 3 في 2 بكام؟ 6 يبقى الاجابه هتكون 6. إذا كانت إكس ناقص 3 في إكس زائد 5 بتساوي 0 هساوي إكس ناقص 3 بالصفر يبقى ده هيطلع ب 3 وهنا إكس زائد 5 ساوي بالصفر يبقى ده هيطلع بسالب 5 فالإجابة هتكون 3 وسالب 5 اللي هي ب. رقم 6 بيقول إذا كان إكس زائد واي بتساوي 10 وإيه ناقص بي بتساوي 7. تعالوا نحل رقم 6 دي مع بعض كده. رقم 6 هنا وهنا مين العامل المشترك؟ لسه مفيش عامل مشترك، لو في عامل مشترك هو المفروض انه القوس، بس القوس هنا A ناقص B والقوس هنا B ناقص A. طب ما تدخل السالب ده جوه فشقلب دي، يعني هكتب كده X افتح جنبها قوس A ناقص B زائد لما دخلت السالب جوه Y A ناقص B. كده بقت A ناقص B و A ناقص B ينفع اخدها عامل مشترك يبقى هقول A ناقص B هيتبقى من هنا x زائد y x زائد y. طيب هي a ناقص b بكام؟ ب 7 يا مستر في x زائد y بكام؟ ب 10 يا مستر 7 في 10 بكام يا شباب؟ ب 70. السؤال رقم 1 بيقول x أس 2 بتساوي 5x. ادخل 5x بعكس الاشاره يبقى كده x أس 2 ناقص 5x بتساوي 0. يبقى كده هاخد الاكس هنا عامل مشترك هيتبقى اكس ناقص 5 هتساوي 0. يبقى كده الاكس بتساوي 0 واكس ناقص 5 بتساوي 0 يعني الاكس بتساوي 5. يبقى ساعتها اقدر اقول له ان مجموعه الحل هتساوي الصفر والخمسه. فهمتوا؟ نرجع لمسألتنا. رقم 2 بيقول اكس ناقص 5 وادي قوس تاني يبقى رقم 2. رقم 2 بيقول القوس اكس ناقص 5 والقوس التاني 3 اكس زائد 2 بتساوي 0. افصل المسألة يبقى كده اكس ناقص 5 بتساوي 0 يبقى الاكس بتساوي 5 و 3x زائد 2 بتساوي 0. اودي ال2 بعكس الاشاره يعني 3x هتساوي سالب 2 هقسم على 3 يبقى الاكس هتطلع بتساوي سالب 2 و3. يبقى اذا كده مجموعه الحل هتساوي سالب 2 على 3 و5. رقم 3 بتقول ام اس 2 ناقص 14 ام زائد 45 بتساوي 0. ام اس 2 ناقص 14 ام زائد 45 بتساوي 0. دي تتحلل لانه ده ثلاثي يبقى هنا ام ال 45 احللها كام في كام؟ 5 في 9 حاصل الضرب موجب الاثنين ياخدوا اشاره اللي في النص هتساوي 0. يبقى كده ام ناقص 9 هتساوي 0 يبقى الام بتساوي 9. الناحيه الثانيه ام ناقص 5 بتساوي 0 يبقى الام بتساوي 5. يبقى كده مجموعه الحل طلعت بكام وكام؟ ب9 و5. رقم واحد بيقول جذر 7 ناقص 1 لكل أس 2 زائد جذر 7 زائد 2 في جذر 7 ناقص 3. يبقى دلوقتي جذر 7 ناقص 1 لكل أس 2 زائد جذر 7 زائد 2 في جذر 7 ناقص 3. طبعا القوس هنا عليه أس 2 فلما يبقى القوس عليه أس 2 بيبقى الأولاني أس 2. لما أعمل الأولاني أس 2 جذر 7 أس 2 يديني 7 زائد الثاني أس 2 اللي هو زائد 1 زائد الأول في الثاني في 2 اللي هي تبقى ناقص 2 جذر 7.
كل ده مفكوك القوس ده زائد جذر 7، جذر 7 يديني 7، جذر 7 في سالب 3 يديني سالب 3 جذر 7 زائد 2 جذر 7 ناقص 6. أكمل 7 زائد 1 زائد 7، 7 زائد 1 8، 8 زائد 7 15، 15 ناقص 6 هيديني 9. ألم الجذر 7 سالب 2 جذر 7 سالب 3 سالب 5 سالب 5 زائد 2 أو ممكن نعمل كده ونعمل كده هيتبقى معايا سالب 3 جذر 7. وبكده يا شباب نكون خلصنا. ربنا يوفقكم إن شاء الله في امتحانات الشهر، وهستناكم في اختبارات شهر